هسه اني جامي هنا فوقها عطلة وما تقدر تمشي. هاي توك توك كيش خبلتني والله. لا اكو لا مرور لا شي، لا صخام ولا وجه ولا واحد بالشارع. والله هسه ايش اسوي والله؟ والله خل نشوف الخابر هذا اقول شنو الوضع وياه. الو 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 دعبول، الحقني الحقني يابا. ايش صاير؟ يابا الحقني، انا عاصم ما ادري وين اصلا بصراحة. توك توك عطلانة والدنيا تهيئ، الدنيا حالتها. اكو علامة مكتوبة عليها بغداد وشكلها صار لها 60 وما حد مصلح. اهلا بك في العراق. قبل اول مرة اشوف علامة واقعة، ذاك اليوم شفت السيارة واقعة من الجسر. اي وصار وياها؟ ما صار شي بعد. بكر انا بس اللي اقصد ما يصلح بالعراق ابد. المهم يابا هسه انا طالع ما اقدر اجيك، واذا جيتك شو اسوي اصلا؟ اشيل على ظهري؟ ترى توك توك شوف لك واحد يدفعك اياها. شنو هذا حكي تقول لصاحبك؟ انا محتاجك بس تجي للواقع صدق انت مالك فايدة اصلا. تجي جيتك ما جيتك واحد فينا. هسه بلكي تشوف لي واحد ابو كان شي واحد يدفع وياي. يلا bye bye. يا عمي ها خير صاير، انت شو تسوي هنا؟ يا فهيم بايك والله صاير. توك توك ما محتاج دينها، ما تريد تشتغل. اخ اي توك توك ما يشتغل. هسه تكمل والله توجك هذا بدل ما تصنف تصير رجال وصحة وياي. وش عندي اجرها وياك شايفني ما راح نعملنا بسكوتك وتزحلق منه. هاك شوية حد مشيك الطريق عود. يلا باي. ايش بيه هذا مخبر؟ بس لا ندفع السيارة ولا اعتمد على شي شوكولاتة، والله الناس متخبلة. يا.